أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية سبحان الله سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز سبحان الله عما سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله تبارك الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى
سبحان الله سبحان الله سبحان الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى إذا سجى ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم.